بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موعد سفر النادي الأهلي إلى تنزانيا، متى يرحل جراديشار، تفاصيل عقد هادي رياض، ظهور مهاجم جديد على طاولة النادي الأهلي وآخرتها إيه، مناوشات بيراميدز مستمرة، ورمضان صبحي. صلى على الحبيب، فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، وندخل في تفاصيل أخبارنا النهارده. النادي الأهلي إن شاء الله هيلاعب وادي دجلة يوم الثلاث الساعة 5، وإن شاء الله يعني لا بديل عن الفوز في المباريات الجاية كلها، لأن أنت الفرق بينك وبين بيراميدز 6 نقاط، ولازم تحافظ على حظوظك عشان تفوز ببطولة الدوري العام. لازم تكسب ماتشاتك الباقية كلها، على الأقل اللي في الدور الأول كلها، وتخش الدور الثاني الكبار هيخبطوا كلهم في بعض، هتلاعب بيراميدز وهتلاعب الزمالك وهتلاعب سيراميكا تاني، فهتلاعب الكبار كلهم. فنتمنى ان شاء الله الفوز للنادي الاهلي في مباراه وادي دجله، وان شاء الله يحصد ال3 نقاط، ونتمنى بقى يعني تعثر بيراميدز ان شاء الله في المباراه الجايه. سفر النادي الاهلي كان مقرر ليه الاربع مساء في الطيران العادي شركه مصر للطيران، على اساس ان الماتش كان في دار السلام، لكن الماتش اتنقل لملعب امان في زنجبار، لان ملعب دار السلام مش معتمد من الكاف، فبالتالي هتنزل تنزانيا دار السلام، هتاخد طياره تانية لزنجبار. فهو النادي الاهلي هيطلع بطياره خاصه ان شاء الله، السفر هيكون يوم الخميس صباحا، هيروح في طياره خاصه على طول على زنجبار. طيب النادي الاهلي طلب يتمرن تمرينتين على الملعب مش تمرينه واحده، لان ارضيه الملعب مزيج بين النجيل الصناعي والطبيعي، حاجه كده خلطبيطه، وهيبقى يعني كانك بتلعب في غيط. فربنا يستر على لعيبه الاهلي من الاصابات، ونرجع بنتيجه ايجابيه من تنزانيا. صفقه عوده الفخوري طبعا خلاص كده بنسبه كبيره خلاص انتهت لصالح بيراميدز. هو لسه ما اعلنوش رسمي، بس هي من الواضح ان خلاص، وتصريحات كابتن وليد صلاح الدين خير دليل على الكلام اللي بقوله. كابتن وليد صلاح الدين اتكلم في 3 مواضيع. الاول ان خلاص حمزه خلاص كل حاجه خلصت، وخلاص حمزه في طريقه لبرشلونه، والصحف الاسبانيه هناك بتحتفي بحمزه بشكل كبير جدا. انا مش عارف، هو احنا ما بنعرفش نشوف، ولا الولد كويس وكان متاثر بموضوع تعثر المفاوضات مع برشلونه؟ مش عارف. الكلام اللي بيتقال هناك على حمزه عبد الكريم في الصحف لا كلام كبير قوي، وكلام مش عارف انا يعني دي مبالغه منهم، ولا هم شايفين حاجه احنا مش شايفينها، انا مش عارف. بس خلاص يعني الخلاصه ان حمزه عبد الكريم خلاص هينور فريق الرديف في نادي برشلونه. التصريح الثاني ان كابتن وليد صلاح الدين بيقول ان الاهلي ما دخلش في حامد حمدان اصلا. طيب منين الاهلي ما دخلش في حامد حمدان، ومنين كابتن شوبير وهو على قناه النادي الاهلي يعني بياخد معلوماته من جوه النادي الاهلي، كان بيقول ان الاهلي داخل في حامد حمدان، وبعد كده قال بنفسه بعظمه لسانه ان ياس تورب هو اللي رفض الصفقه. يبقى منين ياس تورب رفض الصفقه والاهلي كان داخل فيها، ومنين تاني دلوقتي راجعين تقولوا ان الاهلي ما دخلش الصفقه اصلا؟ طب كلام وكيله برضو اخوه، يعني الكلام كان كتير قوي وكله عن الاهلي، وان الاهلي كان داخل فيه بقوه، وبيراميدز دخل في اللحظات الاخيره خلصوا. نفس الكلام بيتقال على الفخوري، ان احنا ما دخلناش اصلا في الفخوري. طب كلام وكيل اللاعب، كلام رئيس النادي، كلام ابو اللاعب، كل الناس دي كدابين، كل الناس دي بتفبرك. طب يا كابتن وليد، احنا عارفين ان انت راجل صادق وراجل محترم، بلاش تخش في السكه دي يا كابتن وليد. احنا بنحبك وعارفين ان انت راجل دغري وراجل جد، بلاش تخش في السكه دي. اطلع قول احنا دخلنا في الصفقه واحنا لقيناه مش مناسب للنادي الاهلي، او طريقته مش مناسبه للنادي الاهلي، او النادي الحسين اربد بيبالغ في الطلبات بتاعته، ماشي مفيش مشكله. لما تطلع تقول ان احنا ما دخلناش في الصفقه اصلا، تبقى استعمانا يا كابتن وليد. النادي الاهلي دخل في الصفقتين دي بتروجيت طمع في المقابل المادي اللي كان عرضه بيراميدز، مفيش مشكله، ودي حاجه ما تعبش النادي الاهلي. النادي الاهلي طول عمره عارفين ان هو ما بيحبش حد يزايد عليه، ما بيحبش حد يستغله. ماشي، صفقه حامد حمدان، صفقه عوده،
نادي الحسين اربد برضه طمع، ونادي بيراميدز ضرب في العالي قوي، يعني وصل لمليون دولار، والصفقه اصلا كانت شاكب راكب كانت تخلص 150,000 دولار. فانا اروح ادفع 850,000 دولار ليه؟ بس كان النادي الاهلي كان علمهم الادب، وكان اقنع اللاعب، وكان دفع الشرط الجزائي ال 100,000 دولار، وكان خلص اللاعب. ما تبيعليش حاجه انا مش هقتنع بيها. موضوع جراديشار، جراديشار كان اتبلغ ان هو في عنده كشف طبي يوم الاثنين الصبح، فالمفروض كان يسافر المجر من يوم الاحد الصبح، فوكيله تواصل معاه ان لازم يكون موجود في المجر يوم الاثنين الصبح. فرمان من الكابتن محمود الخطيب، مفيش سفر قبل ماتش وادي دجله، وقبل ما نجيب المهاجم الاجنبي. المهاجم الاجنبي جه الصبح، هتمشي انت بالليل. المهاجم الاجنبي جه بالليل، تاني يوم الفجر اتكل على الله، وانت كده كده معاك التذاكر. طب ما جاش مهاجم اجنبي، في السفر خالص، انت مكمل معانا لحد الصيف. هادي رياض، انا كلمت حضرتك من كام حلقه وقلت لحضرتك ان هادي رياض مخلص 3 سنين ونص مع النادي الاهلي، وفي انتظار الاتفاق مع نادي بتروجيت. طب ايه اللي كان مؤخر الاتفاق مع بتروجيت؟ كان رئيس النادي في الجزائر، دي حاجه. الحاجه الثانيه، كان النادي الاهلي زي ما قلت لك امبارح كان لازم يسدد باقي صفقه احمد رضا، الكلام ده كان يوم السبت. فالنادي الاهلي يوم الاحد حول الفلوس لنادي بتروجيت، وبناء عليه قعدوا واتكلموا. النادي الاهلي دفع باقي مستحقات صفقه احمد رضا، ودفع 10 مليون من صفقه هادي رياض، وفي جزء كمان شهرين، والجزء الاخير بعد شهرين تانيين، يعني بعد 4 شهور. هادي رياض خلاص. دي تفاصيل صفقه هادي رياض. الولد كان متمسك جدا بالنادي الاهلي، وعلى فكره هو ساب باقي مستحقاته كلها لنادي بتروجيت عشان ينتقل للنادي الاهلي. الراجل ده من عينه وليد سليمان، مؤمن زكريا، الناس اللي بتحب النادي الاهلي بجد. كهربا، عشان كهربا برضه ضحى كتير عشان النادي الاهلي. ان شاء الله هادي رياض يبقى لعيب كويس، يطور نفسه مع مستر ياستروب، وان شاء الله يبقى من الاعمده الاساسيه بتاعه النادي الاهلي. مهاجم جديد على طاوله النادي الاهلي، في لاعب عراقي اتعرض على النادي الاهلي اسمه مهند علي، بيلعب في نادي دبا الفجيره. نادي دبا الفجيره في مؤخره الجدول وبيصارع على الهبوط، فهو مهاجم مش قوي، او مش المهاجم اللي بيدور على النادي الاهلي. زائد ان تنقلاته كتير بين الانديه، زائد ان اصاباته كتير، وجاله 2 رباط صليبي في نفس الركبه. مش هجيب لاعب يعمل تاريخ اصابات زي تاريخ اشرف داري. ولحد امتى هنفضل يتعرض علينا وندرس ونفكر، ندرس ونفكر، ونخش في غيره وندرس ونفكر؟ ولجنه التخطيط ليها راي في المهاجم، لجنه السكاوتنج ليها راي في المهاجم. من الملفات اللي معروضه على النادي الاهلي، لجنه التخطيط تطلع تقول لك احنا عايزين فلان، لجنه السكاوتنج تطلع تقول لك احنا عايزين فلان، مش عارف مين يقول لك عايز فلان، كابتن سيد عايز فلان، كابتن وليد صلاح الدين عايز فلان. لحد النهارده ما اتفقوش على مهاجم. بس احنا النهارده بنتكلم 26 يناير، القيد هيقفل الافريقي يوم 31. عشان تأيد اللاعب لازم تأيده يوم 28 عشان يلعب معاك ماتش يانج افريكانز، لان انت ممكن الثلاث جراديشار يمشي بعد ماتش وادي دجله. المشكله الثانيه ان النادي الاهلي برضه بيتكلم في ان حته ما فيش سيوله في النادي الاهلي. والله اللي اعرفه ان حضرتك كان عندك تحويلات الفتره اللي فاتت كلها بالدولار، عندك ميزانيه خرافيه، انت اللي طلعت اعلنت عنها بنفسك، مش اخبار متسربه. انت حضرتك اللي طلعت اعلنت الميزانيه بنفسك، واعلنت الفايض بنفسك. فازاي النادي الاهلي ما فيهوش فلوس؟ فالنادي الاهلي دلوقتي راصد مبلغ معين كقسط اول في الصفقه. طبعا معظم الانديه اللي راح لها انديه عندها التزامات، انديه هتبيع عشان تشتري، فعايزين فلوسهم كاش، محدش راضي يقسط. فالنادي الاهلي مش هتقسط لي، يبقى هاخد اعاره واشوف اللعيب عندي هيطبع ولا لا، ونكتب في العقد بند الشراء النهائي. هو ده اللي كنت بتكلم عليه. البطء هو اللي بيعمل فيك كده، هو اللي بيخلي الانديه تغلي عليك، هو اللي بيخلي انديه تانية تخش معاك. الناس الكتير اللي تتدخل في القرار، انت مش راح تشتري ارض، انت مش راح تشتري نادي، انت راح تشتري لاعب. ليه تاخد راي الناس دي كلها؟ وهل الناس دي كلها على مدار السنين اللي فاتت فادت النادي الاهلي؟
ناس مع احترامنا لاسمائهم اسماء كبيره كلها على راسنا من فوق، بس هل الناس دي فادت النادي الاهلي وهي في اللجان دي؟ يعني لجنه السكاوتنج ما جابتش غير 3 لعيبه تحت السن، احسنهم مش احسنهم، ده الواو اللي فيهم قاسم ابراهيم، اللي احنا في ناس شايفه ان هو ممكن يبقى في النادي الاهلي، وفي ناس شايفه ان هو ما ينفعش. ده كان اجمد واحد فيهم، كان افجر واحد فيهم. الاثنين التانيين على الله ما لهمش فيها خالص. فين اللعيبه اللي لجنه التخطيط حطت عينها عليها عشان تبقى مستقبل للنادي الاهلي؟ كلها بتيجي ترشيحات من بره النادي. ابراهيم عادل اتعرض على لجنه التخطيط قبل ما يروح بيراميدز واترفض. كابتن ربيع ياسين اللي كان جايبه، كابتن ربيع ياسين كان جايب محمود صابر واتعرض على لجنه التخطيط واترفض. سفيان رحيمي اترفض من لجنه التخطيط، وساعتها الموضوع اترمى على موسيماني عشان خاطر نقول ان هو اللي عايز يجيب ميكيسوني عشان مراته تقريبا داخله في وكاله تبع ميكيسوني وبرستاو والكلام ده، ورفضنا سفيان رحيمي. انا عايز حد يقول لي في الكومنتات اللجان دي من ساعه ما جت فادت النادي الاهلي بايه؟ من ساعه كابتن محمود الخطيب ما مسك النادي ايه الصفقه اللي عليها الطلا اللي فادت النادي الاهلي والاداره دي جابتها؟ وسام ابو علي خليه على جنب، وسام ابو علي مش هم اللي جابوه، ومحدش من جوه النادي الاهلي كان مرشحه، ده كان بترشيح من بره. هل في حاجه لجنه التخطيط ولجنه السكاوتنج عملتها تفيد النادي الاهلي كتخطيط؟ مناوشات بيراميدز مستمره مع النادي الاهلي بعد ما خد حامد وخد عوده الحجوري، دلوقتي بيفاوض لعيبه من داخل النادي الاهلي. هو مش عايز يعمل سكواد قوي على قد ما هو عايز يكسرك، عايز يهدك خالص، عايز يبقى هو لوحده فوق، واحنا والزمالك والاسماعيلي والمحله والناس دي احنا نضرب في بعض ونخبط في بعض ونتخانق على المراكز الثانيه. عايز الجمهور يطلع ياكل الخطيب والناس اللي معاه. هو ده غرضه وغرض الاخ اللي اتطرد من النادي الاهلي ومشي بيراميدز بالكيد. بيراميدز نادي اتعمل للمكايده، فكرته اصلا قايمه على المكايده، والاخ ده احسن واحد يمثل النادي ده، لان هو من جوه من ناحيه كابتن الخطيب ومن ناحيه المهندس عادل القيعي مش حلو. بيراميدز داخل في احمد عبد القادر، داخل في كوكا، ودول خليهم على جنب، داخل في ديانج، وفي لاعب رابع دي كارثه هقول لك عليها. كوكا واحمد عبد القادر ما يهمونيش في حاجه، مش مفيدين فنيا اصلا النادي الاهلي، عايز ياخدهم مش مشكله، وكده كده هم احتمال كبير قوي ما يجددوش ويمشوا من النادي الاهلي. داخل في ديانج، وديانج في القعده الاخيره ديانج قال انا مش هجدد خلاص، حتى بعد ما عرض فالنسيا اتقفل وخلاص قائمه فالنسيا اكتملت ومش هينفع ياخدوا اي حد تاني، فقال لك انا برضو مش هجدد وهجيب لك عرض اوروبي في الايام اللي باقيه ديت. ما لحقتش اجيب عرض، هكمل عقدي معاك للاخر وبعد كده همشي. طب يا ابني تروح السعوديه، تروح الامارات، تروح قطر؟ قال لك لا. فواضح ان هو في وعد جامد قوي من بيراميدز لاليو ديانج. الكارثه الاكبر بقى ان بيراميدز دلوقتي بيتكلم مع ادم وطني اللي علاقته مش حلوه بالنادي الاهلي عشان خاطر يقنع امام عاشور يجيبوا له عقد 6 شهور في اي حته ويرجع على بيراميدز بعقد لمدته 5 سنين، السنه الاولى ب 3 مليون دولار وكل سنه النسبه بتزيد. امن اللاعب بتاعك واحمي اللاعب بتاعك، ومن النهارده ما تستناش للسنه الاخيره. لعيبه فقدت اساسيات الكوره، ممكن يكون كان عندهم كوره بس خلاص فقدوا اساسيات الكوره وطالبين 40 و30 مليون. فما بالك بواحد زي امام عاشور اللي والله لو مشي من النادي الاهلي 10 سنين على ما يظهر لاعب تاني وتعرف تعوضه. امام عاشور مش هتعرف تعوضه دلوقتي. امام عاشور من اللعيبه اللي بتظهر كل كام جيل بيظهر لعيب فز فيهم، فانت هتقعد كتير جدا على ما تلاقي لاعب زي امام عاشور، لا بره ولا جوه. امام عاشور احسن لاعب في مكانه في افريقيا كلها. انت مش عارف تجيب مهاجم،
بمناسبة المهاجم كامويش، كان في تدريب فريقه في يوم السبت، كان موجود في النادي بس ما نزلش التدريب. فهل ده مؤشر على ان الاهلي بيفوت كامويش وخلاص داخل في كامويش بقوه وبيخلص كامويش، ولا كامويش بيضغط على ناديه عشان يوافق على عرض الاهلي؟ بص يا صديقي، هي كلها خلاص يعني 48 ساعه بالكتير وكل حاجه هتبان. ليه؟ لان انا زي ما بقول لحضرتك، عشان خاطر اللاعب اللي هتجيبه يلعب معاك ماتش يانج افريكانز لازم يتأيد يوم 28 قبل الساعه 3 العصر، اللي هو موعد مباراه النادي الاهلي في تنزانيا يوم السبت. فهنشوف هل كامويش ولا لسه ابو علي في كلام. موضوع رمضان صبحي، موضوع الاستئناف بتاع قضيه التزوير خلاص خلص، ورمضان صبحي خد سنه مع ايقاف التنفيذ، بس ايقاف التنفيذ ده لمده 3 سنين، ان لو حصل حاجه في ال3 سنين دول الحكم ده هيتضاف على ده، حكم سنه مع ايقاف التنفيذ، بس ايقاف التنفيذ ده لمده 3 سنين. لو حصل حاجه ان شاء الله اخر يوم في السنه الثالثه هيكون في حكم، بس الحكم ده هيتضاف على ده. رمضان صبحي عنده مشكله ثانيه اللي هي الايقاف ال4 سنين بتاعت قضيه المنشطات. الاستاذ هاني زهران محامي رمضان صبحي قدم استئناف في المحكمه الفيدراليه السويسريه على الحكم ده ال4 سنين. قدم التماس ان جلسه الاستئناف دي تؤجل، لان هم مقدمين التماس للجنه المنشطات الدوليه ان المشكله ما كانتش مشكله رمضان، ده كانت مشكله عينه او طريقه اخذ عينه. هو الموضوع ما فيهوش الغاء حكم، تمام؟ بس كم من اللعيبه اللي كان واخد سنتين وبقوا شهرين، اللي كان واخد سنتين وبقوا شهر، اللي كان واخد 4 سنين وبقى 6 شهور. فهو عايز يوصل للحته دي، ان هو يخفف الحكم على قد ما يقدر. الحكم مش هيتلغي، كرم عند ربنا بقى المحكمه تلغي الحكم. حسن نيه بقى، الولد ما كانش فاهم. وبالمناسبه الملف بتاع رمضان صبحي بتاع قضيه المنشطات بتكليف من الكابتن محمود الخطيب، الملف مع دكتور عبد الله شحاته مستشار قانوني في النادي الاهلي. فان شاء الله ربنا يكرم ورمضان صبحي يعدي منها برضه زي ما عدى القضيه الثانيه. وطبعا بيراميدز شايل ايده من الموضوع خالص، ملوش دعوه. وحتى العقد بتاع رمضان اللي هو كان ماضيه 4 سنين ما فعلوش او ما سجلوش في الاتحاد المصري، هو ده بيراميدز. اتمنى تكون الحلقه عجبت حضراتكم. انا تعبان والله وطالع تعبان، البرد مش راحمني خالص الفتره اللي فاتت دي، والجيوب الانفيه تعبانه جدا، فمعلش ان كان الصوت مش طالع قوي. بس ان شاء الله اخبارنا تكون عجبت حضراتكم. ما تنساش تشترك في القناه، فعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، لايك وشير للحلقه عشان توصل لكل الناس. كان معاكم بوخارست، وده ملعب بوخارست. السلام عليكم.